يتعلم العزف على الاله، في الاله ديال التشريف. التشريف كانت كتبقى في النادي. حميده باقي صغير، كينعس في النادي هو وخوه، حيت جاو من مراكش، ما عندهمش هنا فين يباتوا، donc حميده كيبات في هذاك النادي. تتعلم. وكيشد هذيك الاله ديال الشريف وكيبقى كيدندن. وهو حضر كيفاش الشريف غيصوب هذيك الاله كاع، لان الشريف صوبها بيدو هذيك الآلة. الله يرحمه. الله يرحمه. ومن العجائب ان حميده كان هو le chouchou ديال les groupes، لانه كان هو باقي صغير، هو شي 18 عام وداك الشيء والشعر هذا. وكان النادي ديال مجموعة المشاهب قريب للنادي ديال الناس الغيوان. alors شكون اللي كيبات في النادي ديال الناس الغيوان؟ المرحوم بوجميع الله يرحمه. وبحكم ان حميده وافد من مراكش وما ما كاينش الفلوس، ما كاينش اللي كان كيدبر عليه وكيديبانيه وكيريح معاه، هو المرحوم بوجميع. الله يرحمه مسكين، كاينه تماما. يعني كما قلت يا سي نزار، قلتي نحن اليوم مع جيل جلاله وناس الغيوان، فحميده شامل هذه المجموعات كاملة، لان مدرسة. تبقى دائما لا المشاهب ولا جلاله ولا الغيوان، حميده هو اللي كيملا الفراغ فين ما كيكونش شي عضو ولا شي حاجه، كيعيطوا على حميده، حيت هو اللي حافظ كل شيء، هو اللي عارف.